عندك انت في اه كليتك يعني؟ اه اوكي. ده ايه يعني، ايه الفكره جت ازاي؟ كان في مناسبه ولا ما كانش انت مناسبة. قعدت هو كده مع اصحابك الدكتور تامر، مم. تامر يوسف ده بيدرس لنا محاسبة. مم. فقال لي محمود، آخر محاضرة لينا ما تيجي تقرأ قرآن، يعني نحتفل بنهاية السنة. بس رحت عادي طب برافو. وبحسن نية نزلت الفيديو جاب 2 مليون فيو. ما شاء الله، ان شاء الله اكتر واكتر بيوصل صوتك للناس كلها. إن شاء الله. طب عايز اعرف برضو، يعني احنا سمعنا جزء من الاذان باصوات بعض الشيوخ في المملكه العربيه السعوديه. مين من الشيوخ في المملكه العربيه السعوديه تسمعنا وهو بيقرا القران؟ في أئمة الحرم كلهم: الشيخ ياسر الدوسري، الشريم، معقلي، بندر بليلة، ياسر الدوسري، مم. كلهم يعني. اختار. وليكن مثلا ناخد سورة الحمد لله رب العالمين بكلهم، يعني لو ناخدهم اتفضل. كلهم. آه نبدأ الأول في ماهر المعقلي. هو بيخش عادي: الله أكبر، الله أكبر، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ده المعقلين. في الشيخ ياسر الدوسري، هو إمام مكلف في الحرم في رمضان. آه الله أكبر، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله. ده شيخ ياسر الدسري. في الشيخ سديس في الشريم. سديس. استووا استووا، الله أكبر، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. جميل. ده السداس. في الشورين بقى: شوري. الله أكبر، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. طب عايز اسمع محمود فضل. سمعك محمود فضل. دي أحسن حاجة بتميز فيها. طيب سمعنا محمود فضل.